السلام عليكم، مرحبا بكم. في هذا الفيديو أنا راح نقدم لكم بعض المعلومات فيما يخص pour les parents d'enfants malades. يعني les parents d'enfants malades هناك كما يقولوا ثغرة يمكنكم الاستنجاد بها من أجل الحصول على الموافقة لأجل تسوية الوضعية الخاصة بكم كآباء تاع الأطفال اللي راهم مرض. التعليم والقانون الفرنسي يقول باللي أي شخص أجنبي جاء إلى فرنسا ومعه طفل أو ولد وليده مريض ويحتاج إلى علاج فيمكن تسوية الوضعية تاع الأب. قبل 2016 يمكن تسوية وضعية أحد الآباء. يعني قبل 2016 إذا كان عندك أنت وليدك وجيت لهنا لفرنسا ودخلته دون ان اوبيتال ولا راه يعالج والعلاج تاعو ماهوش موجود في البلد الأصلي تاعك، يعني المرض تاع الطفل هذا والابن هذا اللي راه الابن هذا يكون كما يقولوا مينور، راه في البلد الأصلي ما عندوش علاج، لا يوجد علاج في البلد الأصلي. فهنا بفرنسا إذا كان ثبت شي هذا بيان سور كي تجيب الطفل تاعك إلى فرنسا تفوتوا عند أخصائيين، عند خبراء، عند أطباء، وتشوف الحالة الطبية تاعو. إذا كان داروا لك رابور ميديكال وشهدوا لك في سيرتيفيكا ديسكريبتيف على أساس أن المرض تاع الابن تاعك لا يمكنه معالجته في البلد الأصلي تاعك، سواء الجزائر كما قلت ولا أي بلد، سواء الجزائر أو تونس أو المغرب أو مصر، أي بلد مهما كانت نوعه، أو ليبيا أو موريتانيا أو أي بلد إفريقي أو أسيوي ولا أي بلد، تجي لفرنسا من أجل العلاج. وهذا العلاج لا يوجد، المرض تاعو لا يوجد له علاج في البلد الأصلي تاعو، فيمنحوا الأب تاعو تسوية الوضعية على أساس بارون دونفون مالاد. قبل 2016 كانوا يمنحوا لي بابي جوست لي سو بارون، يا اما الاب يا اما الام. اما بعد 2016 ولاو كما يقولوا يمدوا ويديروا لا ريغولاريزاسيون بابي سوا بور لو بير او لا مير، لي دو من حقهم يطلبوا تسوية الوضعية نسبة للابن على أساس أنه مريض ويحتاج إلى علاج بفرنسا. هناك بعض الحالات، يعني كثير من الحالات قاموا بتسوية هذه الوضعية وعندهم لا كارت ريزيدونس في لا باز دو بارون ديليف بارون دونفون مالاد، ولكن في بعض الأحيان يتم رفض الملف. كما قلت لكم التعليمة راهم داروها لنا مزية، ماهوش قانون، ماهوش حق شرعي، وإنما حق استثنائي. حبوا يمدولك يمدولك، ما حبوش ما يمدولكش ما يمدولكش. واتصلت بي مؤخرا سيدة من الجزائر، أصلها من الجزائر، كانت تعمل كما إطار في دبي، ولكن الحالة المرضية بالنسبة للبنت تاعها الله يشفيها إن شاء الله وربي يقدرها إن شاء الله، لا يوجد العلاج لا في الجزائر ولا في دبي. واش تحتمت عليها الحالة تجي لفرنسا وتدخل بنتها للعلاج، ورغم أن بنتها متواجدة تقريبا حول عام وهي متواجدة بالمستشفى، يعني عام وهي داخل المستشفى، ما هيش راهي تروح ودير دي فيزيت ميديكال ودير كما يقولوا دي رونديفو ميديكال وتداوي وتجي للدار، وإنما تقريبا أكثر من عام على ما أظن حسب الاتصال اللي اتصلت بيا. ونهار قدمت ملف لأجل تسوية وضعية قانونية تاعها على أساس أنها أم لطفلة مريضة وتحتاج إلى علاج، تم رفض الملف تاعها للأسف الشديد. اتصلت بمحامي بفرنسا وعطالها، قال لها ديري لي الدوسي هذا، زاد تعاود ملف ثاني وعطاو لها لا دوزيام فوا لو ريفي. ولهذا وعلى جال هذه السيدة اللي ندعي لها بالخير ونتمنى لها النجاح ان شاء الله ونتمنى لها تسوي الوضعية تاعها، أنا درت لا فيديو هذه ومن خلالها نجاوبها على السؤال تاعو اللي هي طلبت مني حل. قالت لي هل هناك حل لقضيتي أو لا يوجد حل؟ ودرت هذه على شكل فيديو، الجواب تاعي درته على شكل فيديو ليستفيد منه الجميع. نقول للناس اللي طلبت لا ريغولاريزاسيون دو لا سيتياسيون بارابور ا لونفون مالاد وما قبلوا لهمش الملف، في حالة ما إذا كان لا بريفكتور عطات لهم الرفض، من حقهم يديروا الطعن. كي يديروا الطعن لازم يتوجهوا إلى منظمة فرنسية وعندها كما يقولوا يد من حديد وتساعد بوكو بليس لي زونفون مالاد،
تساعد الأولياء وتسوية الوضعية وتساعد جميع وتدخل من أجل قضايا مثل هذه القضايا، لأن التدخل تاعها النسبة الكبيرة من أجل الأطفال، من أجل القضايا كما هذو. إذا كان عندك أنوفو مالاد ما حبوش يسويو لك الوضعية، يمكن تتصل بهم وهما اللي عندهم الضبطية القضائية والقانونية اللي من خلالها يقدروا يدخلوا من أجلكم. وهذه المنظمة ما لازمش تطلب مثلا قبل ما كما يقولوا وزالي ديبوزي ان دوسي في لا بريفكتور مباشرة تطلب المساعدة تاعها، لا. وإنما إذا كان عندك رفض من طرف جهة معينة أو سلطة بفرنسا وعطولك الرفض، كي دير الطعن تطلب المساعدة تاعها، هي تدخل ما بين الرفض والطعن. وفي الطعن هي من عندها حقوق وعندها كما يقولوا الحصانة اللي من خلالها تقدر تدخل من أجل الشخص هذا باه يقدر يطلبوا له المساعدة والتدخل. وشحال من شخص استطاعوا يريقليو له البروبليم هذا، وشحال من إنسان استفاد من هذه المنظمة. وهذه المنظمة ما حبيتكمش يعني هي معلومة أنا ما حبيتش نخليها روحي، ما حبيتش نمدها على انفراد، وإنما حبيت نمدها للجميع ليستفيد منها الجميع. دونك دروك نروحوا إلى لو سيت تاع المنظمة هذه باه تشوفوا يا خوتي. اي فوالا، دونك هي يقولوا لها ديفونسور دي دروا. وكي تروحوا راني نحبس هاد لا فيديو، كي تروحوا لو سيت انترنت ديروا كيما راكم تشوفوا défenseur des droits.fr وتدخلوا في لو سيت تاعهم، السيت الخاص بهم. هذا هو السيت الخاص بهم. نتمنى انكم تقدروا توصلوا ليه يعني بسهوله ليسهلكم الامور باه تقدروا يعني تلقاو اجابه. فوالا في السيت هذا تدخلوا فيه وتتبعوه بحول الله ان شاء الله تلقاو. الور سيزير هنا تضغط ديفونسور دي دروا، تقدر تكتب لهم بار ايميل، تقدر تتصل بهم عبر الهاتف كما راكم تشوفوا، وتقبروا تدخلوا السيت هذا وتفحصوه وشوفوا المعلومات اللي تحقوهم، خذوهم بعين الاعتبار واتكلوا على ربي. هذا المهم. انا واش نقدر ناكد لكم يا خوتي، هذه المنظمه عندها امكانيات يمكن لها ان تساعدكم كثيرا في هذه المشكله. تدخل بقوه، عندها القوه تقدر تدخل في هذا الاشكال هذا تاع لي بارون دونفون مالاد، لان الهدف تاعها هي بوكو بليس تعاون لي زونفون مالاد في فرنسا. كيما ننصحكم يا خوتي انكم ما تروحوش لها مسبقا، يعني قبل كي تروح تدفع ملف من اجل تسويه الوضعيه مباشره اتصلوا بها وتقول لهم انا راح ندفعوا ملف ماذا بكم تعاونونا، لا. باسكو هي تدخل، وخاصه اذا كان عندك رفض في قضيه من القضايا. ولذلك انت تستنى اذا كان عطاو كان ريسيبيسي بارون ديليف مالاد اللهم بارك البروبليم يريقلي. في حال ما اذا كان ما عطاوها لكش انت دير طعن، اتكل على ربي ما تخافش، دير طعن. كي دير الطعن تاعك في هذه المرحله لازم تطلب التدخل تاعهم. هذه المنظمه عندها ممثلين في كل اقطار القطر الفرنسي. انت كي تدخل للسيت تشوف واش من ديبارتمون، تشوف شكون اللي يمثل هذه المنظمه، تتصل به وتديله الملف، تديله الرفض، تديله الملف الطبي وتديله الرفض، تحكي له بكي له شويه وعرف كيف تهضر بالتي هي احسن. هو اذا كان شاف باللي القضيه تاعك تستاهل التدخل رايحين يتدخلوا من اجلك، ورايحين ان شاء الله يريقليو لك لو بروبليم هذا، لانهم راهم انا متاكد راهم ريقلاو دي بروبليم. حتى الاشخاص اللي راهم في الجزائر وفي تونس ما يدخلوا ليس فقط بالنسبه للجزائريين او الاجانب اللي راهم بفرنسا، وانما يقدروا يدخلوا حتى في الاراضي، يقدروا يدخلوا كما يقولوا يساعدوا الناس حتى اذا كانوا في بلدان اخرى غير البلدان الفرنسيه. واكدوا الشيء هذا ورانا شفنا الشيء هذا بعيوننا، وراهم حقيقه يدافعوا على الاجانب في وخاصه لي زونفون مالاد، ابناء كي يكونوا مرض ويحتاجوا الى علاج طبي بفرنسا، فالتدخل كما يقولوا القبضه تاعهم من حديد، يتدخلوا لصالحكم بكل قوه. نتمنى ان السيده هذه تشوف لا فيديو هذه
وتعرف السيت هذا، لانه عباره عن جواب لها باه تقدر تروح دير كما يقولوا تطلب طلب تدخل وتدي الملف تاعها وتشرح لهم، ويا رب ان شاء الله يرجليو لها البروبليم. في نفس الوقت نتمنى انه يكون فائده للجميع، واللي عنده نفس المشكل في هذا الاطار انه يستعمل هذه الثغره. هذه المنظمه عباره عن ثغره كما يقولوا، اذا كانت دخلت لاجلك او لصالح فهي بحول الله تكون إضافة أيضا إلى الجالية تاعنا احنا اللي راهم في الجزائر، في المغرب، في أي مكان، اللي راهم هنا بفرنسا ويعانيوا. ونتمنى أن الفيديو هذا زاد لكم نقطة، لست نقطة بسيطة أنا نشوفها بسيطة، ولكن نتمنى أنها تنفع الجميع بحول الله. أعطيكم الصحة للمشاهدة. ما تنسوش المشاركة في القناة والصفحة، وما تنسوش الإعجاب إذا كان حبيتوا. وإذا كان استنفعتوا ولا اديتم معلومة بسيطة من خلال هذا الفيديو، أنا نطلب منكم تدعوا لي بالخير معكم، لأن الدعوة تهمني أكثر من كل شيء. تبارك الله فيكم، نتلاقوا في ساعة الخير بحول الله، مع ألف سلامة.